FM. الكلمة ليك. انتي يا مهفة. كيما كل نهار خميس نحكيو ديكو. اليوم يحضر بحذنا كالعادة في استوديو ديكوراتور عاطف الباهي. مرحبا بيك. مرحبا بك. انت كثر عايش شحالك عاطف؟ سبعة الحمد لله لاباس. يا باهي. دوك عاطف اليوم الموضوع متاعنا هو تأثير الضوء على الديكوراسيون. وي باهي. افون تو نحب نوصي العباد اللي قاعدين يخدموا في شانتيي ولا مازالوا عندهم في لي غروز اوفر ما بناوش، نوصيهم باش يخدموا على يركزوا على لي غروز اوفرتور في ديارهم. واللي عنده اون ميزون معناتها اون فورم ريكتانغولير يلوب بور لابوي دير في وسط الدار. هذه اول حاجه باش نقصوا شويه من كونسوماسيون دينيرجي. داكور. كيما تعرف ليكليراج ارتيفيسيال عنده دور كبير ياسر في الديكوراسيون، كيما نجم يخفف الانتنسيتي في الدار، كيما نجم يقويها، كيما نجم يعطينا اومور باهيه، كيما نجم معناتها يفيق العبد يعطيها ان بو دو سونتيمون رافريشيسون، وكيما نجم يهزنا للسومنولونس. معناتها عنده دور كبير. عنده دور كبير افكتيفمون. وكيما قلنا البارحه المره اللي فاتت حكينا على الالوان. المره هذه الالوان زاد في الكولور زاد عندهم قيمه كبيره ياسر، مش كيما نستعملوا لو بلون فخوا عنده ان ايفي رافريشيسون ونمشي برشا اكثر للسباس كوميرسيال تو سكي دومين بروفيسيونيل بصفه عامه، عنده ان ايفي راسيورون ويمشي اكثر بروفيسيونيل. باغ كونتر لا لوميير شود اللي هي بوتيتر اسمها بلون شو، لو بلون شو في لي سبوت ليد ولا في نيمبورت كيل نوع نتاع اكليراج عندهم ان ايفي هكا ريلاكسون، يخليك تتسون اليز ابيزون، يرتاح الاعصاب. بون هذا كونسيرنون شنو ما زوز انواع معناتها نتاع ليكليراج، وما فما برشا اكثر من هكا، مي نجموا نستعملوا بلوزيور سور ديكليراج سوفون الفونكسيون نتاع الاسباس اللي هما. اعطينا فكره عارف اللي هما. تو مثال في دون اون شامبر كوشي، دون اون شامبر كوشي دو بريفيرونس نستعملوا دو لا لوميير كاشي اللي هي تكون لوميير انديريكت، ما نشوفوش السورس دو لوميير، نشوفوا كان الفيسو نتاعها. خاطر تعرف واحد في الليل يحب يحل شويه ضوء باش يسمع باش يقرا شويه معناتها ان بو دو ليكتور، ما لازموش اللوميير ديفوزي تضرب في عينيه ديريكت. دو بريفيرونس تكون لوميير كاشي، سوا سوفون دي زابليك معناتها تضرب معاه، ولا سوفون لوميير كاشي افيك لي روبون ليد. وشنو الالوان اللي تنجم تحطهم في شامبر كوشي؟ في شامبر كوشي كان الليكتور دو بريفيرونس نمشيو لل بور لو بلون شو، والا لو بلون فخوا ما يقلقوش الزوز، جوست يكونوا كاشي معناتها تكونش السورس قويه معناتها تضربش ديريكت في العبد. فهمت؟ سينو اذا نحبوا على امبيون معناتها ان اكليراج دامبيونس، معناتها مش كيما ليكليراج جينيرال اللي نحكيو عليه احنا تو. اكليراج دامبيونس نجموا نحطوا ان بو دو فيولي معناتها روبون ليد اون فيولي ولا اون روج عنده قيمه، سي شالورو معناتها فهمت؟ ابوزون دونك كيما وفي لي سالون دونك ان اسباس كونفيفيال باش نعيشوا فيه وباش نعديو فيه اكثر الوقت نتاعنا. دو بريفيرونس يكون ليكليراج جينيرال نتاعو بيان اديكوا معناتها ومنظم مليح ونكونوا عاملين ايتود باهيه بالكدا دو فاسون باش يعطينا نيكليراج جينيرال مريقل مليح. وبخلاف هذاك نجموا نستعملوا ليكليراج جينيرال او ميم طون نزيدوا معاه دو ليكليراج دامبيونس ولا اكليراج ديكوراتيف، كيما تكون عندنا اون بورسيون تاع حيط نحطوا فيها دي زابليك، نعطيو ولا في كوان نحطوا لا كونسونطراسيون بور ان تابلو ولا معناتها لبلاصه معينه باش نخرجوا تكستور، باش نخرجوا الكولور معناتها كولور تاع تابي، باش نخرجوا لو غري على ماس ولا لو ريفيتمون معناتها مورال ولا لو بارتير. فهمت؟ دونك كيما قلت لك لا لوميير شود تعطينا. هو عاطف معناه يبدا فما دو كولور خير ولا تبدا فما لون واحد احسن؟ لو ميلونج دو كولور نقولوا معناتها لوميير جينيرال هذيك اللي باش تضوي الدار دو فاسون عاديه معناتها، ونزيدوا معاها ما فماش معناتها مشكل كي نزيدوا معها لا لوميير ديكوراتيف ولا لوميير دامبيونس باش نعملوا بها شويه الاتموسفير تتبدل طرف. نجم واحد في الليل يحب يطيح ليكليراج جينيرال يخلي كان لا لوميير دامبيونس يعني حاجه تزين ولا تعطينا ان اسبي حلو وكف في الليل اخر الليل واحد نجم يرقد فاسيلمون مرتاح. باغ كونتر في اللوميير جينيرال ما تنجمش خاطر قويه الانتنسيتي نتاع الضوء. اي بيان سور. ودو بريفيرونس في اللوميير جينيرال زاد كيما قلت لك ناخذوا حذرنا مليح باش ما نخلقوش ان اكليراج اللي عنده ان افي ابلويسون اللي ياثرنا على عينينا ويوجعهم على لون تيرم. معناها لازمك ديما تعرف تختار اللوميير سورتو معناتها il faut être bien étudié avant معناتها لا رياليزاسيون l'installation نتاعها.
باهي اوكي داكور. هذه بالنسبه للتاثير اللوميير على الديكوراسيون نتاع الدار. نمشيو نتعداو توا للاستيوس نتاعنا اليوم واللي هي فما برشا ناس تحب مثلا انا عندي بيتي نحب ندهنها وحدي انا البيت نحب نعمل اللون اللي نحب عليه انا اما ما نعرفش ندهن. افكتيفمون برشا ناس تدهن وبعد ما يخلطش الغوندو يبدا عامل كيفه يدهن في الدار كي بعد كي يشوف ما يلقاش الريزلت اللي حاجته بيه. لون بلون تطلع له برشا حاجات تنجم تعرف. بالضبط. بون عندنا هما سي سيتاب باش نتعداو بهم احنا توا اللي باش يعطيونا الغوندو نتاع ان برو اللي هو بور كومونسي. عندنا اول حاجه نغطيو هذوما حاجات راهم هما بازيك ونعرفوهم ما نعرفوش شنو هما لي زاستيوس نتاعهم سبيسيال باش نغطيو الدبش نتاعنا لو ماكسيموم بوسيبل اللي هو الناس كل تعرف باش تحط باش يحط حاجه. الباش مثال ما يساعدناش خاطر الباش يعدي معناتها فاسيلمون يزلق الدهن ويهبط على القاع. دونك دو بريفيرونس تكون الكوفرتور شويه على الكوتون ولا حاجه تشرب تابسوربي الدهن كي يهبط عليه. نحاولوا لو ماكسيموم بوسيبل نغطيو لو ماكسيموم بون مش الكل توتالمون مي لو ماكسيموم. بخلاف هذاك ناخذوا ان سكوتش دو ماسكاج اللي هو نعملوا به سيغناج نتاع البلينتا نتاع الباب نتاع الكادر نتاع اذا باش نعملوا بورسيون نتاع حيط فيها كولور ديفيرون على الاخر نعملوا لي زونغل نتاعها ندوروهم كل بالكدا. تري بيان. دونك باهي وبعد هذاك عندنا اول حاجه نعملوها حتى ميم سي كي ناخذوا دو بون كاليتي في البانسو ولا في الغلو دو بريفيرونس نغسلوهم مليح خاطر فيه دي فيبر اللي نجموا كي ما نغسلوش يتعداو مع الدهن ويخليو بلايص التراس نتاعهم في نخليوهم يتنفخوا شويه. نغسلوهم ولا نغسلوهم مليح نفركوهم فهمت تفرك مليح دونك ومن سي با ايفيدون باش نستناو حتى يشيح معناتها البانسو ديريكت نجموا نبداو ندهنوا. ودو بريفيرونس للي يحب يعطي كيما قلنا روندو ان برو روندو يعمل اون ابري كوش ابري يعمل معناتها ياخذ الدهن نتاعو سوا لا كولور اللي باش يخدم بها يحلها ماكسيموم بوسيبل في الماء ويعمل بها كوش الاولانيه. هذا ديما بعد بونساج راهو معناتها سوفون كل واحد وشنو فما اللي خادم فيك دو مات ينجم يدهن فوق واذا خادم لاكي لازم يعمل بونساج معناتها فهمت بونساج الماكسيموم بوسيبل نتاع الحيوط اللي عندك وندوروا على توسكي لي فيسور ولا حاجات عندنا دي تخو في الحيط نتاع دي فيس نحاو ندوروا عليهم بالماستيك وبالاندوي نعاودوا نغطيهم الكل تطلع لك حاجه نظيفه. نرجعوا نعملوا لهم بونساج بعد ما يشيحوا مليح البلايص اللي عملناهم معناتها ريكوبيرينيهم نعملوا لهم بونساج بكدا باش يرجعوا فرد ليس فرد سيرفاس وما والحيط. من بعد هذاك كيما قلت لك نعملوا كوش ابري اي اونسويت ندخلوا ديريكت في الدهينه ودو بريفيرونس اذا بدينا ندهنوا في بورسيون تاع حيط ما نقصوش عليها باش ما تخلق الناس دي ديفيرونس خاطر هي اللي تعرف الرولو فيها ديمونسيون معينه ما تهبطش على الحيط الكل. تدهن من اللوطه وانت طالعه الفوق ما يقلقش كيما تحب ليسونس معناتها في سونس بركه ليسونس بركه دو بريفيرونس وما نقصوش هذيك اهم حاجه ما نقصوش باش ما يخليش تخي ما بين الكوش والكوش هذاك اللي بيه الفايده. كملنا الدهن نتاعنا امورنا مريقله ديريكت نحيو سكوتش ما نخليوش حتى يشيح باش نحيو سكوتش خاطر يوم فوا شاح الدهن كي يجيو نحيو سكوتش يتنحى معها يلقى شويه الدهن. اذا في صوره ما سي ترو تاغ فتنا الوقت نرجعوا بانكوتور نعملوا توتو معناتها اوتور دو معناتها السكوتش نعملوا معاه ضربه بالكوتور معناتها على طول الحيط باش كي ونجبدوا ديما سكوتش ان انجل 90 معناتها ما جيش عامل هكا نجبد توتالمون ديريكت ضربه واحده وان انجل 90 باش يتنحانا بالكدا متفاهمين. دونك لهنا نجموا نقولوا اللي احنا وصلنا زيد كوش ثانيه ولا سي بون؟ لا هذا كومبري الكوش الثانيه. اذا كمان الكوش الثانيه فهمت بعد الكوش الثانيه تنحي بعد الكوش الثانيه نحي سكوتش كما قلت لك ان انجل 90. اوكي دونك هذه الاستيوس نتاع البانتور اللي تفهمنا عليها من المره الاخرى هكا نجموا ندهنوا البيت نتاعنا حاجه سهله ما لازمهاش شويه وسع بال جوست وسع بال هو الكل معناتها سورتو في كي نبداو نخدموا بالسكوتش دو ماسكاج يكسر شويه الكرايم خاطر واحد يطلع الفوق وسلوم باش يحط السكوتش يدور على لي بورش يدور على البلينتا يدور على الحروف نتاع البيبان لي كادر بري كادر باش يدور عليهم بطرف وعاطف انا باش نحب نسالك سؤال باغ اكزومبل باش نعملوا حيط بركه لون واحد مره بركه نخلطوا ماذا بينا الكولور معناها لازم خاطر من بعد كي باش نعاودوا نخلطوا ينجم ما يجينيش نفس الكولور انا هو بون باش نفسلك هو توا لي كولور بصفه عامه فما اون باليت معناتها تلقاها عند لي روفوندور الكل
تاخذ منها الكولور بالريفيرونس معناتها لا كونتيتي اللي حاجتك بها باش تاخذ 2 كيلو 3 كيلو 5 كيلو نتاع كولور اون فوا وفاولك ما عندكش حتى ربع مشكل خاطر كي تعاود الكوموند بالريفيرونس طلع لك لا ميم كولور ايدونتيك ما عندك حتى مشكل حتى بعد عام ما فماش بروبليم في الحاجه هذه فهمت. داكور يعطيك الصحه يعطيك الصحه عاطف الباهي ديكوراتور هكا نكونوا خذينا فكره على تاثير اللوميير على الديكوراسيون كيف زاد اليوم عطيناكم لاستيوس كيفاش تدهن بيتك وحدك. فوالا الروبريك هذيا من بعد تلقاوها اكيد على السيت www.cabradio.tn. بعد شويه نحن كالعاده باش نبداو ناخذوا في تليفوناتكم على 72 280 300 باش نسالكم السؤال نتاع اليوم اللي يخص لوف. خلينا نلقاوها عند bigdeal.tn وانتم بيان سور لازمكم تجاوبوا علينا صحيح. بعد شويه نعملوا عمليه القرعه ونختاروا اسم واحد من اللي شارك معنا اليوم باش يربح الكادو اللي يستنى فيه. مكملين تو سويت مع الموسيقى تينا ارينا ايمي جوسكا لامبوسيبل. كاب اف ام الكلمة ليك.